هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز جبار المتكبر الخالق البريء مصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابر الباسط الخافع الرافع المعز المذل السميع البصير الحكام والعدل اللطيف الحبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيد الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشبيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المقتير المعيد المحيي الواميت الحال وانت عاجيد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤشر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع نور الهادي
صبور